السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا شوره خوتنا في ال brocart la haute qualité، الله يبارك ما شاء الله. و les couleurs تاعها كاينين، les couleurs تاعها كاينين. 140 الشوره 140 mille. 140 خوتنا. 140 الف. 140 ورحي اللوز، 140 ورحي، الله يبارك ما شاء الله خوتنا. la finition تاعها قوه، la finition قوه، الله يبارك. شورى الهبوب وشبوب خوتنا. بارطاجيو ال live خوتنا بال cordon حسينه، الله يبارك. la finition تاعو هايلة حسينه ما شاء الله خوتنا. la finition باذن الله شابه، الله يبارك. روحوا للمحل وشوفوا الموديل، موديل جديد. قلنا 140 شوره زوج مخيد تجي على 70 على متر و90. الشوره المعمره خوتنا الشوره حطيناها اليوم الصباح، رانا بعنا منها. داو منها الحمد لله. شو حسين شوره معمره بال jeté وتجي على المطرح تاع الربعين هذاك العالي هذاك اللي تحب دير فوق ال canapé، تحب بلاش. ها حسين تحب بلاش. قلنا 350 ورحي، 350 ورحي. وزيدوا بارطاجيو ال live خوتنا، عندنا بزاف جديد. غدوه في الليل ان شاء الله زيد تدخل غدوه في الليل. غدوه كاين arrivage منها ثانيك. خوتنا اللي partager بزاف كيما عودناكم، اللي partager بزاف فيها cadeau مريقل اليوم باذن الرحمن، فيها cadeau مريقل باذن الله. راهم يجوا يدوا les cadeaux حسين. مرحبا بكم خوتنا، نحبوكم في الله. رانا في البليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. هذه 350. 350 شوره واعرة هذه خوتنا، شوره واعرة. هذه تاع من حسين. ايه عاود دخلت هذيك. الله يبارك خوتنا. دخلت الكوفيرطه اللي حبيتوها بزاف خوتنا، اللي حبيتوها بزاف دخلت خشينه و les motifs تاعها كاع هايلين بسومه 270. 270 سومه هبال خوتنا. هذه سومه هبال، هذه ما تراطوش خوتنا. الله يبارك وقتها خشينه خوتنا محفره في الكبير 270 فقط، 270 فقط. مرحبا بكم خوتنا، نحبكم في الله. ها هي شو الله يبارك ما شاء الله. ها شو les couleurs تاعها كاع هايلين هايلين الله يبارك. هذه تاع كاع الناس حسين، هذه تاع كاع الناس 270 في الخشين خوتنا. même خشينه خشين الله يبارك ما شاء الله وقتها. هاي مرحبا بكم ناس بليده، ناس Alger، ناس القليعه خوتنا، تيبازا، في الخميس خوتنا، عين الدفله، تيارت، غيليزان، مرحبا بكم. بومرداس مرحبا بكم. تيزي وزو خوتنا في بجاية مرحبا بكم. من حداده لحداده 270 رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. خوتنا دخلت couettes فيتناميه واعرة اليوم، ندير لهم هذه هديه حسين. ريقل لهم هذه هديه، البرد كفاية منايا، ريقل هذه هديه اليوم. ها هاي بارطاجيو ال live خوتنا باش نلحق كامل les clients تاعنا، بارك الله فيكم. هاي عندنا couettes تاع الفيتنام، تاع فيتنام tissu تاعها واعرة. راكم تعرفوا الفيتنام، فيتنام ما يلقوش خدمة الله يبارك، ما يلعبش في الخدمة. هاي الله يبارك 280 في المطرح الله يبارك ما شاء الله. كبيرة حسين، هاي الله يبارك. مس شو ايه tissu شباب تاعها الله يبارك. هذه غير بروفيتيو منها خوتنا، بروفيتيو ال maximum خوتنا الله يبارك ما شاء الله. 280 فقط، 280 ورح اللوز. les couleurs شبوعي ثاني les couleurs خوتنا. كاينه هذه، كاينه هذه Pierre Cardin، كاينه هذه ال noir، هذه الموف، هذه ال beige، ال rose كذلك، هذه ال noir، ال rose تاع ليتري، هذه ال à fleurs بال mauve، بال vert، بال jaune. يا ودي les couleurs هبال خوتنا، هبال les couleurs. المهم 280، المهم 280. عندك هذه كذلك الله يبارك ما شاء الله. زيد ال rideau خوتنا تاع الميترا. هم جبدنا كاع les motifs تاعو كاع مجبودين خاوتنا. ها الله يبارك، متر ب 75000، ب 125، 3 متر 375، متر 105، 125، 3 متر 100، 375. عندنا هذا ال couvre-lit خاوتنا matelassé، فيتنام حسين خوتنا، هذا تاع الفيتنام الله يبارك في المطرح. حطيناه وخلاص، ما بقاش بزاف منه. ما بقاش منه بزاف. ها. 160. 160. المهم كاين échantillon تاعها ها. تاع الميكيات 130. تاع الميكي فيتنام ثاني حسين، فيتنام ثاني خوتنا، تاع الميكي فيتنام، وهذا يا ثاني ال à fleurs فيتنام، في زوج 160 حسين. لا، هذا 130. هذا 130 خوتنا تاع dessin animé، وهذا 160 الف، هذا à fleurs 160، هذا يكون منا. ايه، بلا فيديو راهم خلاص. خوتنا. نديرو فيديو. هذا يا باذن الله يكون نزيدو نكومونديو منه. كاين هذا. dessin animé او كاين منه ها. كاين هذا تاع السلاحف، وعندنا هذا تاع واسمه ريقل. Place، deux places كاين. خوتنا drap بلاصة 90000، deux places 140، tissu الهبوب وشبوب خوتنا، كيما عودناكم الهبوب وشبوب، بضاعة ما شاء الله والاسعار خير كبير خوتنا. ها deux places six pièces 140. وال une place بلاصة ونص 90000. Deux places six pièces 140 خوتنا، وال une place 3 pièces 90. Bon، دخلتنا الشومه. خوتنا ال chemin de table تاع ال fourrure خوتنا راهي كاينه، هاي fourrure في القنينه خوتنا، ال fourrure في la haute qualité، هاي الله يبارك ما شاء الله. شحال درنا لها حسين؟ 100. 100 mille، 100 mille خوتنا، 100 ورحي، هاي الله يبارك ما شاء الله، الالوان قاعد دخلوا، وعندنا ال jeté تاعها خوتنا، ال jeté تاعها فيها الالوان، ايه فيها الالوان. يدو chemin وزوج les jetés 190 الف طيح لكم خاوتنا، chemin de table هكا وزوج les jetés 190. مرحبا بكم خاوتنا، نحبوكم في الله خاوتنا. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور، اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps راهو عندنا باذن الرحمن. هاي عندنا coffret خاوتنا، هاي الله يبارك ما شاء الله، 220 على 240، 200 mille ورحي اللوز، 200 mille ورحي. كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل خاوتنا، ها pareil 200 ورحي، 5 بمليون. هذه حسين. هذه علاش عندي ايش عارف يسر هذه 270. ها. منها بزاف. عندنا هذه جديدة خوتنا، هاي la nouvelle gamme في الخشين خوتنا، الله يبارك ما شاء الله، 270 الف خوتنا، 270، فيها الالوان ال gris وال vert وال rose، 270 الف. هذه غير profitez منها خوتنا، هذه ننصحكم بها، الله يبارك ما شاء الله. خوتنا راكو 480، زيدوا partagez ال live خوتنا، زيدوا partagez ال live باش نلحق كامل les clients تاعنا، بارك الله فيكم خوتنا. عندنا هذه ال couette خوتنا تاع 280، الالوان شبوعي خوتنا، الله يبارك ما شاء الله، تشوف لون تنساخوه. ها شو les couleurs، الله يبارك ما شاء الله. زيد حسين، واش كاين ثانيك؟ هذا واش كاين. هذا واش كاين pour le moment، هذا واش كاين خاوتنا، هذا واش كاين normalement خوتنا. coffret تاع 135 اي كاينه عندك، تاع 200، تاع 100 تاع 135، 3 ب 400 راهي كاينه، كاينه من هذه خاوتنا. هاي couvre-lit تاع كروشي كاين، couette تاع الاولاد كاين. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله والسلام عليكم ورحمة الله. الطابله حسين كاينه هذيك الطابله؟ خوتنا دخلت الطابله هذيك تاع طابله بزوج les fauteuils خوتنا، راهي دخلت بقوه، الله يبارك ما شاء الله. دوك ن exposer لكم وحده ال matelas، قلنا ال matelas هاهي 70 دير 540، 60، 90 650، وال deux places 1,150,000. عندك الشورى خوتنا، هاي الشورى الله يبارك ما شاء الله، هاي. عندك ال vert، ال rose، ال bleu، ال gris، les couleurs كاع. 350 معمره خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله. ها خاوتنا. راه كاع. فيها زوج كراسة. زوج les fauteuils خاوتنا، الله يبارك ما شاء الله، جايين arrondis، الله يبارك ما شاء الله، صحيحه هاي. وطابله. والطابله تاعها ها هي، تجي في ال hall، تجي في ال chambre، في تحت الطاقه، تجي في اي بلاصه. تجي هذه في اي بلاصة تجي. شحال درنا لها حسين؟ 920. 920 الف، زوج les fauteuils وطابله، ما شاء الله. بارك الله فيكم خوتنا. مخايد كاين، les modèles كاع كاين. 300. خوتنا مخده تاع 300، 35 la pièce هاي كاينه، وعندك تاع 6، تاع 45 كاين. خوتنا هذه فيها الالوان، هذه كاع الالوان كاين، الالوان كاع كاين. هاي ال blanc كاين، بيج كاين، كابوتشينو كاين، gris كاين، noir، les couleurs الهبوب وشبوب خاوتنا، في الهبوب وشبوب. دارت 920 الف. مخده 600 راهي كاينه، وعندك تاع 45 الف راهي كاينه، وتاع 300، تاع 35 راهي كاينه، وتاع الشورى normalement كاينه. تاع الشورى جبت المعلم؟ كاينه تاع الشورى كذلك 400. ال roulé كاين حسين؟ ال roulé مكاش. هاي تاع 300 خوتنا، ال roulé تاع 45 مكاش، تاع 300 راهي كاينه. مرحبا بكم خوتنا، نحبكم في الله. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. خوتنا اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps راهو عندنا باذن الرحمن. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. مازال tapis couloir caniche، مازال tapis couloir caniche، 3 متر كاين والسامات كاين. شحال الفاليزه؟ الفاليزه هذه الصغيرة دير 550 والكبيرة تاعها دير 600 الف. انكاسه بحاجة شابه. وهذه دير 20 يا خاوتنا، هذه 20 يا 5 pièces. سوما الله يبارك. مازال tapis caniche. ورينا les couvre-lits تاع 10 pièces، تاع 10 pièces مكش، 10 pièces مكش. يجيب ما شاء الله خويا سلام. تبيع détail؟ ايه هذه سومة détail. نقدروا ليه. مازال housse كرسي، housse كرسي تاع الجاكار كاين. وين المحل؟ بليده ولاد يعش حي جواجلات داخل marché نور. بارك الله فيكم خوتنا، نحبكم في الله والسلام عليكم ورحمة الله. خوتنا نحلوا الصباح ما على 8:30 ونغلقوا على 6 تاع الحشيه. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله. مازال tapis couloir caniche، مازال tapis couloir caniche، tapis rond كبير كاين، tapis rond كبير لا لا مكش كاين غير الصغير. هذاك الفاليزات بشحال؟ راني قلت لكم شحال الهبوب وشبوب. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.